مرحبا، نهاركم زين ان شاء الله. جيتكم اليوم افيك اون غوسيت الحلوت العيد. حنديرو كيف صابلي سنيوه بالتمر. ما نكذبش عليكم، انا مع هاد السخانه ماذا بيا حاجه تاع السنيوه اللي تسلك. جو سي با ولا نتوما كيما انايا. هاد الصابلي يقطع كميه كبيره وميم طون ما يديناش بزاف الوقت. دونك نبداو ديريكتومون في المقادير. عندي هنايا 3 كيسان فارينه، انا كيلت بهذا الكاس كبير شوب. عندي هنا كيلة نتاع مارغرين دايبه، نقص منها ان دوا كملته بالزيت. عندي باكي فلان فانيليا، عندي حبه بيض والمزهر. وبالنسبه للحشو تاعو عندي التمر وشويه تاع الجلال، ومن بعد نخدموه بالمزهر وشويه زبده. هذه هي. ومع تالي نعسلوه. درت هنايا الملح وعندي مغرف نتاع لا لوفير. نبداو واش درنا هنايا رانا مكيلين 3 كيلات فارينه، الكيلات ممسوحين، ودرت معاهم قريصه تاعي تاع الملح. نزيد ندير معاهم لا لوفير شيميك هكذا. فوالا مغرف، ماشي مغرف تاع قهوه حليب، مغرف تاع قهوه كحله. شوفوا هذيك الصغيره باسكو ماناش حابينو يتنفخ، باسكو حال نقشوه حابينو جوست يجي خفيف. يعطيه خفه. نديرو هنايا لو باكي تاع الفلان. علاش الفلان رايح يمثل لنا لاباط او ميم طون يمد لها حلاوه، ما تجيناش صامطه. تسمى حلاوتها ما تجيش غير بالعسل. بسم الله. نخلطوا لو باكي تاع الفلان تاعنا هكذا. نجو دوكا الليدام. قلنا في الليدام خدمت انايا بالزبده مارغرين، خليت ان دوا كملته بالزيت. هايليك. نحو كامل الليدام لي لاصقين هنايا في الكاس. سي اون بات اللي تشبه شويه لا بات تاع التشارك، لي بات تراديسيونيل تاعنا. نخلطوا الليدام ديالنا مع الفارينه، نقصوها مليح هكا. كي دخلنا الليدام مع الفارينه نجو نفقسوا الحبه تاع البيض في هذاك الكاس. ونديرو معاه المزهر حتى نصفوا الكاس، ولا نزيدو شويه فوق النص، ومن بعد نشوفوا لاباط تاعنا ولا تحتاج انكور المزهر. هاد الحبه تاع البيض تعاونوا باش يكون متماسك. نخلطوهم هكا مع بعض غير شويه، ما حاش نديرو اومليت. نحطوه. قلنا الحبه تاع البيض فقسناها وزدنا المزهر هذاك حتى قريب النص، ونجو لهنا نلمو لاباط، نلموها بهذاك الشيء اللي درناه. ومن بعد ولا شفت لاباط تاعي مخصوصه نزيد لها. هي شوفوا كي تجري لكم ما تخافوهاش. علاش؟ باسكو زبده دايبه، ينفو زبده تبرد خلاص تعاود تحكم بلاصتها. راهي ريحه العيد صغير كنشمو هكذا المزهر لا فانيل السكر، ريحه تشهي. انا نزيد قيس واحد 2 مغارف بارابور النص، باسكو مانيش حابتها تجي تتفتت وحدها. هاي ليك لاباط تاعي راهي واجده. شتو تندار في وقفه، ما تحتاج جهد لا تعب لا والو. دوكا حنايا واش نديرو؟ نخلوها تريح لنا واحد ساعه ساعتين. نتوما واش عندكم الوقت؟ كيما انا اليوم نط راهي جوبونس 6:30 فت فيها دوك
نروح نطيب قهيوه، نشرب قهيوتي، نغسل معاناتي، ندور شويه على الدار ونعاود نولي. هاي الكلاطات شوف شويه طريه باش تساعدكم، ودوك ما تبقاش هكذا طريه، دوكا سي نورمال. دوك يبرد فيها اليدام تعاود تحكم روحها. نجو دوكا نخدموا الغرس تاعنا. الغرس تاعنا واش درنا له؟ انا الغرس ديالي ديجا راهو فيه القرنفل مرحي. واش درت له هنايا؟ درت له مغرف تاع زبده واحد 25 غرام با بلوس. هنا عندي جلجلان راه منقي ومحمص، قيس اون كويير اي دمي، دو كويير سوب هكذا تاع جلجلان. واش نزيد له ثاني؟ عندي هنايا كاوكاو مقلي ومرحي مقشورو، ندير واحد دو كويير بيان بلان سون اكزاجيري باسكو باش عادلنا بنت الغرس. داكوغ. نزيدو ثاني هنايا كيما درنا في كعك النقاش في رمضان، نديرو مغرفه تاع لا لوفور للغرس تاعنا هكذا كيما اللي درناها في العجينه. علاش؟ باش يمدلنا اون ليجيرتي برك، ما يجيناش ثقيل الغرس هذاك. وكي نعسلو ابخي العسل يسمى يدخل اترافير الغرس فاسيلمون. نجي هنايا نخدم، اللي حاب يزيد يدير القرفه يدير القرفه، انا مانيش حابه نكه بزاف باسكو ديجا عندنا لا فاني، عندنا العسل لابخي. داكوغ. الكاوكاو الجلجلان خلاص راهو منكه سوفيزامون مع ديك المغرفه تاع الزبده، وهو ديجا راهو فيه شويه تاع قرنفل مرحي، دونك يكفي النكهات هكذا بزاف عليه. نعجنوه ندخلو فيه هذيك الزبده او ميم طون باش يعاوننا نديرو المزهر هكذا. ديروا المزهر باش تقدروا تعجنوا غلاز. ومن بعد تانيك هذا المزهر واش حيدير له؟ حيمدلو ان تري بون غو او ميم طون. كي تكونوا تحلوا فيه يجيكم ساهل. نعجنوه مليح ونحطوه دو كوتي هكذا. العسل تاعكم ولا ماشي طايب طيبوه، انا العسل تاعي راه طايب وبارد، ولا ماشي طايب طيبوه. هاي ليك الزبده نخلطوها مليح هكا يكون يسمى الصابلي تاعكم سي بون براتيكمون كما يقولوا راه واجد. كي توجدوا لاباط، توجدوا الغرس، توجدوا العسل، صاي تبقى غير توجدوا لي كيسات والسنيوه اللي تخدموا فيها وخلاص وصلات النبي. وانتوما تهنيتو من حلوه العيد. على بالنا العيد عيد الكبير ماشي عيد الكاطو، دونك نديرو نوع ولا زوج هكذا يدخل كاش واحد تحطيلو يكفي سوفيزامون اي لارجومون. هذه هي هاوليك الغرس ديالي راهو واجد. شوفوا هنايا الغرس ما كلاه ديروا له السكر، كاين اللي يدير له السكر، ما كلاه ديروا له السكر راه يبسلكم باسكو عندنا تاني العسل وهو راهو حلو. انا الغرس جامي ندير له السكر. هاوليك الغرس ديالنا راهو واجد. شوفوا طري، نخلوه هكا نغطوه من على ساعتين ولا نتلاقاو ونكملوا الكاطو تاعنا. شوفوا بعد ما ارتاحت العجينه تاعي قسمتها اون دو، حليت الاولانيه حطيتها في البلاطو تاعي. انا لو بلاطو تاعي هدايا فيه ابوبري واحد 30 sur 20 26 ولا 28 ولا بلاطو تاع البلوز اللي ما ندير فيه ولا غير نسيت اكزاكتومون شحال فيه. المهم بلاطو تاخذوه تقطعوه على قيسو دو بابي، تحلوا فوق البابي وتقلبوا فوق السنيوه. دونك قسمت العجينه اون دو، حليتها على قيس البابي سوا بيسك البابي هذا هو اللي يجيني في سنيوتي. ومن بعد قلبتها على السنيوه تاعكم ولا تلصق، فرشوا لها لا فارين ولا ديروا لها الزيت ولا ديروا بابي كيما حبيتوا نتوما. نجي دوكا الغرس تاعي نحلو هو تاني فوق هذيك العجينه الاولانيه لا ميم شوز. نمر الغرس نزيدو نحلو لاباط اللي قعدت لنا. هاي ليك تكون قسمت لاباط اون دو ونزيدو نحطوها فوق الغرس وهي رايحه. هذيك هي نكونوا كملنا
الطبقات تاع الصابلي تاعنا. انا العجينه ديالي خليتها ارتاحت ساعتين، قلت لكم نتوما على حساب شغلكم. المينيموم سي ساعه، انا نص ساعه بوغ موا سي بو، المينيموم ساعه واحده. وقد ما تريح مليحه تقدروا ديروها في الليل والصباح تخدموها، وشنو في الليل بيتوها في فريجيدير والصباح خرجوها نص ساعه من قبل ولا معليش تعنيك. الغرس كيما راكم تشوفوا فيه الكاوكاو، فيه الجلجلان اللي غادوني ان غو ميور. اللي يحب يدير غرس سامبل يدير، واللي ما يحبش الغرس يحب يدير مكسرات يدير مكسرات. حنا نديرو حاجه ايكونوميك، نتوما دبروا لسانكم. نكمل نحلو ونوري لكم كيفاش تحطوه. هاوليك الغرس تاعي، شوفوا حليته. دوك واش ندير، نجيب السنيوه اللي حطيت فيها لا بروميير بات، فوالا، نرفد الغرس هكذا، فوالا، ونحطو فوالا. يجيكم ساهل. شوف نسقمو هنايا هكذا، بعد هذا الزايد نحوه نعمرو به البلايص اللي ما عمرناهمش مليح. شوف للعجينه الزوجه سور لو ميم بابي، فوالا. شفتو سهله كيما نديرو بوغ البراج. البراج تاني يحلوهم هكذا، اللي ماشي مالفه تحل البراج سات مانيير تحلوهم هكا يجوها ساهلين خير. دوكا نجو لاباط الزوجه نزيدو نحلوها ونحطوها فوق الاولى ونتلاقاو. هاي لك العجينه الاخيره حليناها، دوك نحطها فوق العجينه الاخرى ومن بعد نتلاقاو. هاي لك العجينه تاعنا راهي واجده. دوكا نقسموها ننقشوها ومن بعد نخلوها ترتاح واحد سويعه هكذاك باش نطيبوها، باش النقش تاعنا ما يتخسرش. دونك دوك نقطعها، قطعوها كيما حبيتو. كاين اللي يحب يقطعها دي لوزونج، كاين اللي يحب يقطعها دي كاري، كاين اللي يحب يقطعها دي تريونغل. دونك نتوما كيما تحبوا. دونك نقصوها وننقشوها، داكوغ، نديروا لها شباحه. كاين اللي يحب يدير اللوز، كل واحد باش يحب يرشقها. ومن بعد نخلوها ترتاح ساعه ساعتين، ومن بعد باش نطيبوها قد ما ترتاح قد ما مليح باش النقش ما يتبدلناش. هاوليك بعد ما ارتاح الكاطو تاعي نقشتو قطعتو دي كاري. دوك لو فور تاعي راهو يسخن، دونك ندخلو ان فور بريشوفي على 180، نشعل من التحت وكي يحمر مع لي كوتي نشعلو من الفوق. هاوليك لو كاطو تاعي بعد ما طاب، دوكا هكا سخون. عندي هنايا انايا ان بواط تاع عسل، نبدا نشرب فيه. ما كان نشربوه بزاف باسكو على بالنا بلي راهو فيه شويه مقدار سكر. نديرو هاد لابواط ونزيدو باسكو على بالي ما تكفيناش هادية. فوالا راني درت اون بواط كيما شفتو، نخليه يشرب ومن بعد تشوفوه تبسيط تقديم بعد ما يبرد بيان سور. دوك انا نزيدلو شويه عسل ماهوش شارب مليح، شوفوا. ومن بعد تشوفوه معايا في صحن التقديم بيان سور.